رجعت لنا الشوط ده بكفر عملته على بلوك لآية النادي الحقيقه، يعني عشان بس ما نظلمهاش. لكن 27-28 مش عايزين غلط تاني. واعداد لآية اللي اختارت تلعب السهل لكن راحت للخبره. يا سلام يا سلمى، لازم تكوني موجوده بقى في هذه المواعيد. ومريم ثابت، ورتم المباراه اتغير لكن آية النادي ايوه كده، هو ده الضرب يا آية يا اللي احنا عايزينه، ضرب التخليص على ايده وبره، على ايد الضاربه اللي قدامك او البلوك اللي قدامك وبره. 28 الجميع، بقول لكم شوط ماراثوني، واوعى تخلي الكاميرون تخش معاك في شوط تاني. واستقبال ممتاز وتركيز كاميروني، لكن برافو يا ساندي. بقول لكم الكاميرون يعني وجدت ضلتها في هذا الشوط اعزائنا المشاهدين، ويعني ما نزعلش بقى من بعض، احنا اللي سمحنا لهم بكده، احنا اللي سمحنا لهم بكده. اجهاد كده شويه على بعض اللاعبات واسترخاء في الكره الاولى، هنشوف صعبه لكن برافو يا سما، حمل تقيل. ياه، خارج الملعب، خارج الملعب من آية النادي. والكاميرون تنجح في الحصول على الشوط الثالث الماراثوني اعزائنا المشاهدين. وفرحانين ليه؟ لانه اول شوط ليهم في البطوله، يعني وجدوا نفسهم كده امام صاحب الارض في المباراه الثانيه، واتغلبوا فرق كبير قوي في الشوط الاول والثاني، مشوا معانا نقطه بنقطه، اتسحبوا. وقلت